بعد ربحوا الجزائر. وقتها؟ نهار الخميس. لما الفيديو لما هذا؟ الليلي. البليلية خلاص، ما تبكيش، هاي ما تبكيش، اسكت خلاص.